عارف حزلقوم لما جه سراج مهمه ساله هو انت بتعرف تسوق ولا لا؟ قال له ما اعرفش، فراح اتعصب عليه وقال له يا ابني ازاي ما انت يا بتعرف تسوق يا ما بتعرفش تسوق. فراح قال له لا اله الا الله يا عم، مش يمكن لما اجرب اطلع بعرف. الجمله دي رغم عبثيتها الا ان هي مبدا مهم جدا ممكن نطبقه في حياتنا كلها، والمبدا ده هو التجربه، انك تبقى شخص قادر انك تجرب. وطبعا انا هنا مش بقصد الحاجات اللي بيبقى محسوم فيها الامر اذا كنت بتعرف تعملها ولا لا، زي مثلا السواقه، السباحه، البرمجه. دي حاجات فعلا يا بتعرف تعملها يا ما بتعرفش تعملها، ولكن انا قصدي هنا على الحاجات اللي تقبل تتجرب، وده لكذا سبب. اولهم هو انك هتعرف نفسك صح لما تجرب، هتعرف انت كنت شاطر في ايه وانت مش واخد بالك، وهتعرف انت ما بتعرفش تعمل ايه وانت فاكر انك تقدر تعمله بسهوله، وهتعرف لو لقيت نفسك ما بتعرفش تعمل الحاجه دي مدى قابليتك انك تتعلمها وتعملها صح، ولا الكار ده مش كارك وتشوف حاجه ثانيه غير. وده يودينا بقى لتاني حاجه، وهي انك بالتجربه مع الوقت والخبرات اللي انت هتكتسبها من التجارب بتاعتك هتتعلم انك تحط نفسك مكان اللي قدامك، ودي حاجه لا يمكن تيجي غير بالتجربه. وساعتها لما هتشوف حد بيعمل رد فعل معين او حاجه معينه